السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في لاشين ديالي. وكنبغي نشكركم بزاف على لي زابوني وعلى لي جيم اللي درتو ليا ولي كومونتير. وبغيت نقول لكم مرحبا بكم في هاد لاشين ان شاء الله اللي غادي نتقاسم معكم فيها بزاف ديال المعلومات. وماشي بالضروره تكون عندك الامكانيات باش تقول راني خاصني ضروري ما نوصل لواحد النيفو كبير ولا شي حاجه. خصك تبدا من الزيرو. اهم حاجه هي تكون عندك الروح القتاليه وتكون باغي تريني في اي حاجه ولا في اي حاجه. خصك تكون عندك الروح القتاليه، حيت اي حاجه لما ضربتيش عليها تماره ما غاديش توصل ليها. وان شاء الله بغيتكم تكونوا غير انسان يكون غير جدي في الاعمال ديالو، وغادي يعطيه الله واحد النتيجه اللي ما غاديش يتوقعها هو كاع. اي بلاصه دخلت لها نكون جدي، دخلت لشي عمل نكون جدي، دخلت لاصال ديالي نتريني جدي، وان شاء الله غادي يعطيك الله النتيجه ما غتحسش بها حتى تبان لك راسك راك عندك واحد النتيجه مزيانه. وبغيت نقول لكم راه هاد لاشين ان شاء الله غادي نتقاسم معكم دي زيدي في هادشي ديال الفيتنس وديال الماكله وبامكانيات بسيطه بالنسبه اللي ما عندوش. اللي عنده كلشي غادي يدخل لهاد لاشين غادي يستافد، حيت بالنسبه لي انا ما عمرني استعملت شي مكملات ولا شي حاجه وكتبان لي النتيجه زوينه وبغيت نتقاسمها مع الناس. قلت علاش ما نكونش انا كنتقاسم مع الناس هذاكشي اللي عندي زوين، واخا هما كيشوفوني كيقول لك راه غيكون كيدير شي كومبليمون ولا شي حاجه. مي انا ما كندير لا كومبليمون لا والو. بخير ما كندير لا بروتينات لا والو، خدام غير بالماكله ولونطريمون والجد المنتظر. وبنادم اللي بغى شي حاجه خصو يتقاتل عليها باش يوصل ليها. وان شاء الله غادي ندير لكم اليوم اكزيرسيس ديال الصدر. غادي تكون عندي حصه ديال الصدر وغادي نخدمها معكم كاملين ان شاء الله. وغادي نوريكم الفطور ديالي. I'm on the train headed back to Indiana. The rain is forming into rivers outside, writing down all the things that I miss, and in the letters you take form. No, I won't go back tonight with the habits of the restless me. I'm leaving all that stuff behind. We can start all over in our hometown, running free. It could be everything that we were chasing. I'm impatient just to see how you make everything fall into place. We make how you make everything fall into place. You see, you make everything. I'm the first one to get off at the station. There's something in the air that I can't place, and now I see a silhouette in the dark. It's like time has stood still. I'm gonna hold you tighter this time around. Now feeling like I need to escape. ها هو الفطور ديالي وجد. هنايا عندي الشوفان وبنانه وتمر، وهنايا عندي القهوه، وهنايا ثلاثه البيضات طيبتهم عادي وزدت فوق منهم واحد الفرماجه مربعه صافي. هذا هو الفطور ديالي. وباستطاعة اي واحد يدير بحال هذا الفطور، وماشي بالضروره تكون عندك امكانيات. المهم هذا الفطور راه ساهل الا كانت عندك امكانيات مزيان. دير 4 البيضات، دير هنايا دانون. مهم انسان اللي عنده راه مزيان، اللي ما عندوش راه حتى هي مزيان. كلشي خصو يكون عنده واحد الروح قتاليه هي الاولى قبل ما يكون عنده داك التفكير ديال انا لا هذاك عنده انا ما عنديش. المهم الخوت هذه هي الوجبه ديال الفطور ديالي، وبامكان اي واحد يديرها. المهم هذه هي الوجبه اللي خاصك توجد كمكونات. اما بالنسبه لهادشي اللي درت راه تقدر ديباني، تقدر في بلاصه التمر ما ديروش، دير غا شي حاجه كاوكاو ولا شي حاجه، تقدر ما ديروش كاع. بنانه تقدر دير بنانه، تقدر دير في بلاصه دانون، تقدر دير الشوفان ودانون.
المهم كتكون نتا كتدخل وكتخرج، عارف راسك اش كدير. المهم عارف راسك اش خاصك تدخل كربوهيدرات وبروتينات. المهم الخوت بالصحة والراحة، ونتلاقاو دابا في السيونس ديالنا ان شاء الله ديال الصدر. نركز على التراكسيون حيت هي اللي كتخلي لي فيبر ديال الصدر ديالك كيتجبدوا، باش كيخليو الضخ ديال الدم كيتزاد في العضله باش كتكبر. هذه هي الفكره اللي عندي. المهم راه غادي نقول لكم واحد الحاجه، اهم حاجه هي التركيز. خاصك تركز حيت انت ما عندكش لي ماشين ولا لي بول ولا شي حاجه، انت ما كاينش في لاصال، انت كاين في الدار. داكشي علاش خاصك تركز على العضله اللي غادي تخدمها، وتخدم بشويه وتخدم بالعقل، وتعرف راسك اش كدير، وتكون عندك واحد الروح قتاليه وتخدم كانك في لاصال. ما تخيلش راسك في الدار، تخيل كانك في لاصال. واخا المعدات غادي يكون عندك داكشي قليل، ولكن انت خاصك تكون انتيليجون بزاف. المهم غادي نشرح لكم الخوت دابا شنو هما لي زيكزارسيس اللي غادي نديرو. التمارين غادي نديرو 3 تمارين في البوش اب تراكسيون. اول تمرين غادي نخدم بيديا واسعين، هو انني هاد التمارين هاد اليديا واسعين غادي نفتح لي فيبر ديال الصدر ديالي باش الدم يتضخ فيهم بزاف، ونوصل لواحد البومب زوينه والعضله ديالي تكبر. وثاني اكزرسيس غادي نخدم على حد الكتاف ديالي، غنجمع يدي على حد الكتاف ديالي، هو انني غادي نستهدف الداخل ديال الصدر باش انه كيعمر. وثالث اكزرسيس هو غادي تكون فريميجه كيف كنقولوا، مثلث، كتخدم بمثلث، كدير 3 سيري في كل اكزرسيس، كل سيري ما بين 15 حتى ل 20 نقطه، وعلى حسب القدره ديال كل واحد. لما كنتي مبتدئ كتدير ما بين 12 حتى ل 15، ولا كنتي عندك واحد الجهد كتقدر دير ما بين 15 حتى ل 20. المهم دابا ندوزو ليكزيرسيس وخليكم معنا. That's my fam, I'll hold them down forever. Us against the world, we can battle whoever. Together ain't no way we gon' fail. You know I got your back, just like a turtle shell. Nobody do it better. All my brothers tryna get some cheddar. We all wanna cut like the shredder. Me and my bros come together for the dough. Bought the orange Lamborghini, call it Michelangelo. With the nunchuck dough, and I'm pulling up slow. When we fall up in the party, they know anything goes. Shake my Rolex, they say I'm the man of the hour. All this green in my pockets, you can call it turtle power. We fight together. Knock, knock, you about to get shell-shocked. We ride together. Knock, knock, you about to get shell-shocked. We fight together. Knock, knock, you about to get shell-shocked. We can run together. Knock, knock, you about to get. المهم الخوت دابا غادي نبدلو ليكزيرسيس، غادي نزيدو شي حاجه عاليه شويه ونطلعو فوق منها، نطلعو رجلينا فوق منها باش نزيدو الضغط على الصدر ديالنا. وغادي تخدم نفس التمارين اللي درتي في التراكسيون، غادي تخدمهم وانت رجلك عاليين فوق من شي سداري ولا شي حاجه باش كتزيد الضغط. وبالنسبه للناس اللي ما عندهمش لي بول اللي غادي نخدم بهم تمارين حتى هما، من الاحسن يزيدوا هاد التمرين ديال انهم يعليو رجليهم باش يزيدوا الضغط على الصدر. اما الناس اللي عندهم شي جوج ديال لي بول كيبقى اختياري هاد التمرين كيف داروا وكيف ما داروش. المهم دابا خليكم معاه. Ain't nothing that could come in between me and my brothers. We all around if it's going down. It's just us, all for one. Yeah, you hearing right? Our business done, we disappear into the night. Came up together, so we all down for the fight. Ain't nothing wrong with that. Family ain't nothing strong as that. And I'll be posted word as strong as that. Brothers by my side, city on my back. Real heroes, that's what the people want. They ain't born, gotta create them. Saying we gone soon as we save them. That's part of the plan. By my side, I'ma keep my brothers. Live or die, man, we need each other. We fight together. Knock, knock, you about to get shell-shocked. We ride together. Knock, knock, you about to get shell-shocked. We fight together.
اخوان. المهم دابا غادي ندوزو للتمارين الاخرين ديال البلا والانكليني. دابا غادي نبدا معكم بلا ان شاء الله، ومن بعد ندوزو للانكليني. دابا غادي نوريكم كيفاش كندير لهادي. كناخذ واحد جوج كراسه عاديين، كندير فوق منهم هاد البلانشا، نحاول نبدا شويه باش تخلي هنا فين نجلس صافي. وكندير هاد اللعيبه باش ما نوعدش ظهري. وبالنسبه لي بول اللي قلت لكم هما هادو. Hi, my name is the clock's run out, time's up, over. Let's go get on from now on. I promise to focus solely on handling my responsibilities as a father. So I solemnly swear to always treat this group like my daughters and raise it. You couldn't let the single on it. I found my niche, you won't hear my voice till you're sick of it. You ain't gonna have a choice. If I gotta scream till I have half a lung, if I had half a chance, I'll grab them, killing them. Like Kid Rock, get hot. Can't say the country singers beefing over some guitar. It's really cracking, yeah, it's only poppin'. These bitch brothers stacking this bitch, it ain't no stopping. I'm really back a Leighton. What you waiting for? The raid is over, say no more. Trying to play the respect with hands. This is it, it's what you eat, sleep, piss and shit. Live free, your whole existence just consists of this. Refuse to quit, fuse is lit, can't defuse the wit. I don't do this music shit, I lose my shit. Vanilla, fuck the rule, man, I used to risk it all. Too much to lose, I've been eating long enough. Man, my stomach should be full. I just ate, lick the plate, my buffet. Lucky me, fuck you, great. It goes. It's not offend me, Tupac and Biggie, ain't problem with me. Nothing's problem with me. It's not offend me, Tupac and Biggie, you hate it, but you know respect you got to give me. It's not offend me, Tupac and Biggie, ain't problem. هنايا راني درت الانكليني، صايبتها بجوج كراسه ودرت وراهم هذوك المساند. المهم الله يسمح لنا من الوالده. وغادي ندير درت هذيك البلانشا درتها طول باش نخدم الانكلين. city on my back, real heroes, that's what the people want. They ain't born, gotta create them. Saying we gone soon as we save them, that's part of the plan. By my side, I'ma keep my brothers. Live or die, man, we need each other. When we fight together, knock, knock, you about to get shell-shocked. When we ride together, knock, knock, you about to get shell-shocked.
المهم الاخوان دابا سالينا الحصه ديالنا، وكنتمنى تكون عجباتكم، ولا عجباتكم ديروا شي لايك وسبسكرايب، وان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم. واللي بغى شي حاجه يسولني عليها في الكومونتير ولا يدوز عندي الانستغرام، مرحبا به. كيبقى عليه التقليد لما سولنيش. وبغيت نقول لكم واحد الحاجه الاخوان، هو ان الانسان راه كيتريني في لاصال بحال كيتريني في الدار، بحال هذه اول تجربه ليا دوزتها في الدار بلا لاصال، وكانت زوينه الحمد لله. حافظت على ديك الكتله العضليه اللي عندي باقل التكاليف. وبغيت نقول لكم هو ان خاصكم تكون عندكم واحد الروح قتاليه وتريني، حيتاش باغي نتريني، ماشي حيتاش باغي نلعب ولا باغي نتكونيكطا ولا باغي ندير شي حاجه. كنتريني باش نتريني، كنتريني باش نتريني، حيتاش كاين اللي كيتريني وعير باش يدوز الوقت ولا باش يدير شي حاجه. وبغيت نقول لكم شكرا بزاف على لي لايك وعلى لي كومونتير زوينين اللي جاو من عندكم، وان شاء الله الجاي احسن. وقولوا لي الحصص اللي باغيني ندير لكم من ظهر، من كتاف، من ايتها حاجه، وان شاء الله القادم اجمل.